الحر ده يا نهار ابيض. تعالي بس نشوف العمال خلصوا نظافه ولا لا جوه. ايه ده؟ لا مش مصدقه نفسي اقسم بالله. ايه ده؟ انا نسيت انها خضرا اصلا. لا هو ايه ده؟ هو ايه ده؟ زي ما توقعت الخشب باظ من الشمس. انت عارفه راي بابي في الموضوع ده؟ قال هنجيب استورجي. استورجي. طب وبالنسبه للجلد وبالنسبه للرخام هيجيب استورجي برضو؟ لا استورجي لا. مامي مش احنا كنا من فتره طالبين بيه واكس ولسه ما استخدمناهوش كل ده؟ صحيح، ده للخشب وللرخام وللجلد. طبعا انتوا عارفين الخشب بعد فتره بيقشر وبيبوظ خصوصا لو في الشمس. طبعا يا جماعه ده اقوى تحدي. جبت بقى بي واكس يا جماعه واتفرجوا بقى على السحر اللي البي واكس هيعمله. بس في حاجه مهمه قوي، في منتج رديء جدا في صفحات تانية بتقلده هو بالظبط، فانا عايزاكم تتاكدوا ان انتوا جبتوه من الصفحه الرسميه الرئيسيه بتاعتهم. بصي يا مامي، اصلا كريمي ازاي مش بيهدر زي السبراي، بيغذي الخشب اصلا علشان فيه زيوت مغذيه مش بس ملمع. نقوم منشفين كده. الله. خلاص. بصي يا سلمى، لمعه الجلد ده طبعا عشان في الشمس متعرض للشمس، عمري ما شفته بيلمع بالطريقه دي. تعالى بقى شوف الحلاوه. شايف؟ بص الفرق، عشان انت بس كنت عايز تجيب استورجي. ايه ده؟ بسم الله ما شاء الله، ده تحفه. شفت؟ ايه رايك؟ لا جميل جدا. عشان تعرف بس ان انا بوفر لك كده احنا مش محتاجين بقى لا استورجي ولا غيره. بالظبط كده. اسمه ايه الاختراع ده بقى؟ ده اسمه بي واكس. تحفه والله. شفت؟ جميل جدا. عد الجمال بقى عشان تعرف اني بوفر لك. بصي دي اللي اتعملت ودي اللي لسه. شايفه الفرق؟ بصي. خدت بقى بي واكس يا جماعه، واي خشب او جلد او رخام لقيته رحت منضفه بيه على طول وملمعه. هو بيغذي الخشب وبيلمعه وكاني بالظبط جبت استورجي. كل اللي عندها رخامه جالكسي سودا. انتوا عارفين معاناه الرخام لما بعد شويه بننضفه بيجير. تعالوا بقى نجرب كده ونشوف بي واكس هيعمل ايه. وحتى لو انت سبتي العبوه مفتوحه كده ولا بينشف ولا بيجرى له اي حاجه. بصوا الفرق. شايفين يا جماعه فرق اللمعه؟ شايفين؟ بصوا شايفين الفرق؟ عايزه اقول لكم انها كمان بتعمل عازل عن التراب والميه وبيقعد فتره كبيره جدا. بعد كده لو كون اي تراب بحته ناشفه تقدري ان انت تنضفيها بكل سهوله واللمعه هترجع تاني بكل سهوله برده. فين بقى الملمع اللي بيلمع لك كل الحاجات دي، خشب وجلد ورخام، واللمعه القويه دي، وكمان لمعه تعيش، لمعه بتغذي الخشب، لمعه بتلمع الرخام الجالكسي ده بالطريقه الحلوه دي. انا بجد اول مره اشوف الرخامه دي بتلمع كده. نسيت اقول على حاجه كمان، لو عندك القايمه اللي هي المذهبه دي، الصالونات المذهبه، عايزه اقول لك بيلمعها برضو. بصي بقى، اي حاجه عندك لمعيها. عندك ايه؟ جلد، شنط، جزم، عندك خشب مثلا، دولاب، باب، شوفي ايه عندك عايز يتعمل، رخام في المطبخ، رخام في غيره، بجد لمع لي كل حاجه. بصوا الشنطه وبصوا الجزمه، هو خلى الحياه كلها بتلمع زي ما انتم شايفين كده. بس مهم جدا بعد ما تاخدي حته وتلمعي، على فكره حته صغيره بتعمل حتت كتيره جدا، لازم اول ما تخلصي تلميع بالجزء الناشف بقى بتاع الفوطه وتروحي ملمعه كويس اللي انت لمعتيه عشان تشيلي اي زيادات. ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. هنسيب لكم تفاصيل بي واكس في الكومنتات، ولازم تتاكدوا ان انتوا جايبينها من الصفحه الاصليه. ونشوفكم الفيديو الجاي حلوين. باي باي.